هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنزل على عبده محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صدق الله العظيم. وقال نبينا وسيدنا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملائي الكرام والمستمعون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم كما سمعتم الآن، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم صلى الله عليه وسلم الذي يظهر خصائص القرآن العظيمة ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الدروس، إني أود أن أسعد بتبيين فضائل القرآن، وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الإخوان، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن هو الكتاب الذي نزل لهداية الناس إلى طريق مستقيم. القرآن هو الكتاب الذي نزل فيه دستور الحياة الإنسانية. القرآن هو الكتاب الذي نزل فيه شفاء للناس بما في الصدور. أيها الإخوان، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن الكريم بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ على أن يعيشوا بمنهاجه ويسلكوا سلك هدايته في كل مكان وزمان. لكن نحن نعلم جيدا أن كثيرا من إخواتنا المسلمين لا يحبون إلى هذا التنزيل العظيم، لا يحبون إلى هذا التنزيل العزيز، وهم يقضون حياتهم طليقا من كل أمر أو أوامره، وهم لا يحبون أن يتلو جزءا أو آية من القرآن الكريم للبركة واليمنة بالإضافة إلى ذلك، ولا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية الإسلامية لتلقى القرآن والسعادة بتلاوته، مع أن النبي المحترم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون، يقول النبي المحترم صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل أترجته، طعمها طيب وريحها طيب. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة التي لا ريح لها وطعمها حلو. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة، ريحها طيب وطعمها مر. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة، ليس لها ريح وطعمها مر. وبذا أختتم كلامي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.